Devenir professionnel est une nécessité et non un rêve. La chaîne Devenir professionnel va vous faire bouger pour devenir des professionnels. السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في الدروس ديال لا كونطابيليتي جينيرال. في هذا الدرس غادي نخدموا على لي فاكتور افيك ريديكسيون. الحصه الماضيه شفنا لا ديفينيسيون ديال لا فاكتور، لي بروسيدور دو فاكتوراسيون، وشفنا كيفاش ندوزو الفاكتوره في لا كونطابيليتي. اليوم غادي نزيدو دوطخ اليمون اللي هما لي ريديكسيون، يعني التخفيضات. من قبل ذلك هذا فقط تذكير بعض العناوين ديالنا على مواقع التواصل الاجتماعي باش الا بغيتو تواصلوا معنا. وبالمناسبه نبغي نشكركم بزاف على التفاعل الكبير ديالكم على هذه المواقع مع الدروس ديالنا. بالنسبه لابتناك.com، هذا موقع الرسمي ديال لاشين دوفونير بروفيسيونيل اللي حنا قسمنا فيه الدروس ديالنا على 5 ديال لي ديسيبلين. دونك ممكن تدخلوا للموقع وتشوفوا هاد الدروس بشكل عندكم الوقت الكافي باش تشوفوهم. دونك اللي تنبغي فقط نشير ليه هنا هو ديفو الايميل ديالكم في هاد لو شون دو تيكست اللي تشوفوا امامكم. هكذا غادي تقدروا توصلوا بالجديد ديالنا وبالدروس ديالنا سوا فورم ديال البي دي اف او لا الوورد. دونك هذه هي الخدمه اللي زدنا على حساب الدروس ديالنا سواء على الويب بالنسبه لابناك.com او لا على لاشين دوفونير بروفيسيونيل. وإلا كنتو كتابعونا على موقع اليوتيوب ما تنساوش تضغطوا على صابوني، هكذا تكون دائما على اطلاع باي جديد ديالنا. دونك مرحبا بكم معنا مره اخرى، معكم الحسين الهماني من قناه دوفونير بروفيسيونيل. وكما العاده تنحددوا لي زوبجيكتيف ديال لا سيونس. دونك هذا بالنسبه لهاد لي دو زوبجيكتيف ديجا خدمنا عليهم في الحصه الماضيه. اليوم غادي نخدموا على غنديروا لا ميتريز لا كونطابيليزاسيون دي ريديكسيون، لان فقط هاد اللي كتشوفوا ميتريز لا كونطابيليزاسيون دي ريديكسيون اي دي ماجوراسيون سور لا فاكتور راه فيهم 4 ديال الدروس. بالنسبه لي ريديكسيون غنديروا اليوم في لي ماجوراسيون كاين تيفيا وكاين ترونسبور وكاين لي زومبالاج. دونك اليوم غنخدموا على لي ريديكسيون. Les factures avec réduction. Deux types de réduction peuvent accompagner la facture droit. Déjà في الحصة الماضية شفنا la facture droit وشفنا la facture d'avoir. مازال في الحصة المقبلة غادي نديرو les factures d'avoir بوحدهم. باردون باش نركزو على كل نقطة بوحدها. عندنا جوج الأنواع ديال لي ريديكسيون. عندنا دي ريديكسيون à caractère commercial وعندنا دي ريديكسيون à caractère financier. بالنسبة لي ريديكسيون الأولين à caractère commercial يعني تخفيضات ذات طابع تجاري اللي كتحفز لو كليون باش ياخذ عندي سلعه دي كونتيتي اللي هما كثار اولا باش نفيديليزي لي كليون ديالي. لي ريديكسيون ا كاركتير فينانسيي عندهم على يعني تخفيضات ذات طابع مالي، عندهم علاقه مع لا ليكيديتي، يعني مجموعه ديال التخفيضات اللي كتحفز الكليان يخلص قبل الوقت او اللي يخلص او كونطون، يخلص لها اسبيس ما يخلصش بكريدي. دونك غادي نخدموا عليها جوج ديال لي ريديكسيون نشوفوا كيفاش المفهوم ديال كل واحد فيهم وكيفاش غادي ندوزوهم في لا كونطابيليتي. غادي نبداو بالاولين اللي هما تخفيضات ذات الطابع التجاري ولا لي ريديكسيون ا كاركتير كوميرسيال. Alors le plan comptable distingue trois types de réduction commerciale appelés communément les 3R. يعني في عندنا البلان كونطابل تيميز لنا ثلاث انواع ديال التخفيضات اللي كتسمع مثلا 3R لانهم كيبداو ب R. Il s'agit des rabais, remises et ristournes. Alors بالنسبه للغابي ce sont des réductions pratiquées exceptionnellement، يعني تخفيضات اللي كدار بشكل استثنائي على الثمن ديال البيع. pour tenir compte d'une exécution imparfaite du contrat de vente. يعني لان مثلا تيكون عندي واحد المشكل في البرودوي او لا ما وصلتوش في الوقت، انا كنعطيه واحد التخفيض باش نراضي الكليان. يعني مثلا بعث لي واحد السلعه مي ديك السلعه مثلا فيها واحد ديفو ولي باش يرد لي السلعه ونرد لي فلوسو، دونك انا كنحاول نتصل به ندير معاه واحد الكونسونطمون نراضيه بواحد التخفيض مثلا ديال 15% مقابل يحتفظ بديك السلعه بلا ما يكون روتور. دونك هاد النوع ديال التخفيض كيتسمى لو غابي. عندنا الغميز. الغميز سون دي ريديكسيون براتيكي habituellement. انا كتشوفوا هاد لاجيكتيف habituellement يعني واحد التخفيض اللي كيدار عاده على الثمن ديال البيع اون كونسيديراسيون سوا دو لامبورطونس دو لا كوموند، يعني على ديك لا كوموند خداها كثيره اولا دو لو ريغولاريتي، يعني سي ان كليون هابيتويل. يعني فاش كيكون عندي واحد لو كليون ديما كيتقدى عندي كنعطي واحد الرميز، فاش كيكون واحد لا كوموند كبيره كياخذها كنعطي واحد الرميز. لهذا تنقولوا سون دي ريديكسيون براتيكي habituellement كدار عاده في الشركه. وعندنا دي ريستورون. لي ريستورون سو سون دي ريديكسيون accordées sur la base de l'ensemble des opérations réalisées avec un même client pendant une période déterminée. يعني كناخذ مثلا عندي ثلاثه ديال لي كليون باردون. هاد لي كليون تنقول الكليان اللي خدا عندي اكثر من 10 مليون سنتيم غادي يستافد من واحد التخفيض ديال 6% ولا ديال 7%. الوغ اللي مازال ما وصل لهاد لو شيفر دافير
دونك ما يمكنش يستافد من هذا التخفيض. هذا هو اللي كيتسمى الريستورون. دونك لي رومارك بالنسبه لي ريدكسيون كوميرسيال نو سونت با انجستري اون كونتابيليتي لورسكو سونت سور اون فاكتور دوا. يعني او مومون فاش كنديروا لا فاكتور عطاني الرميز في البلاصه، دونك هنا ما كدوش في الكونتابيليتي. مي غادي نشوفوا مازال في لي ريدكسيون اور فاكتور، يعني غنديروهم في الدرس ديال لي فاكتور دافور. انا قسمنا الدروس بهذه الطريقه منهجيه باش ما يكونش عندنا الخلط. دونك اللي خصك تاخذ بعين الاعتبار ان لي ريدكسيون كوميرسيال ما كيدوزوش في لا كونتابيليتي، وهادشي غنشوفو في ليكزامبل. Elles sont calculées selon le principe dit de la cascade et déduit du montant de la facture. Donc عندكم جوج الحوايج ما كدوش في الكونتابيليتي وكدير بلا كاسكاد. غادي نشوفوا هذا البرانسيپ ديال لا كاسكاد. نديرو اكزامبل. عندنا لي ريدكسيون توجور على كاركتير كوميرسيال. عندنا واحد شركه الفا بعت الاوميغا واحد المارشانديز الفاكتوره نمره 120. هادو هما لي زيليمون، كاين واحد 50,000 درهم. عندنا غابي remise règlement par chèque bancaire 54 87 96. هادو دابا الى غادي نبداو. اولا غادي ندير الفاكتوره، ندير الديكونت. دونك الا كنتي اول مره يعني فاش كتقرا الكونطابيليتي هاد لو ديكونت. دونك الا كنتي كتراجع راه ديجا عرفنا شنو هو لو ديكونت. بالنسبه للمارشانديز كناخذ السلعه الثمن باش غادي نشريها، غادي نحيد الرابي، غنقص 10% ديال الرابي يعطيني 45,000. كنحصل على النيت كوميرسيال اللي هو 45,000. دونك في هاد الحاله غادي نقص 5% ديالاش ديال نيت كوميرسيال واحد، ماشي ديال البري ديال المارشانديز. هذا هو اللي كيتسمى البرانسيپ ديال لا كاسكاد. يعني كنقص واحد فاش كنحصل على النيت كوميرسيال الاول كنقص منه الرميز، لانه الا غادي تنقص 10% من 50,000 وغتنقص 5% من 50,000 لاش غادي يقسمهم لك بحال هكا يعطيك ديريكتومون 15%. دونك لهذا الرابي على المارشانديز و5% على مثلا واحد لا كونتيتي على حساب لا كونتيتي. غادي نحصلوا على النيت كوميرسيال اللي هو 42,750. دونك غادي ندوزوها في الكونطابيليتي بالنسبه للفورنيسور. عنده فونت مارشانديز بهذا لو مونطون اللي هو 72,750، وعندنا دوزنا في لا بنك 42,750 42,750. دونك بالنسبه للا بنك 41 دونك 42,750. دونك بالنسبه هاد لا فاكتور غادي دوز جوج نمر الفاكتوره 120. نفترضوا بالنسبه عند لو كليون. الوغ لو كليون اش غادي يدير 61 11 نشاط مارشانديز 51 41 بنك وغايدير 42,750. يعني غير غادي نعكسو. دونك الا شفتوا هذا الرابي والرميز ما دازوش في الكونطابيليتي، لهذا تنقولوا حنايا les réductions commerciales ne sont pas enregistrées en comptabilité lorsqu'ils sont sur une facture droit. ثانيا elles sont calculées selon le principe dit de la cascade et déduites du montant de la facture اللي هو هذا هو البرانسيپ de la cascade. دابا غنمشيو نشوفوا لي ريدكسيون ان كاركتير فينانسي. كما سبق لي ذكرت هاد النوع ديال لي ريدكسيون يعني تخفيض ديال الطابع مالي عندها واحد العلاقه كتحفز لو كليون باش يخلص ليا قبل الوقت. دونك اش غادي نستافد انا واش غادي يستافد هو؟ نفترضوا مثلا انا واحد لو كليون كنتسالو مثلا 50 مليون سنتيم وخصني يخلصها ليا من هنا 6 شهور، لكن انا في هاد الشهر كنحتاج دوك الفلوس باش ناخذ سلعه اخرى. يعني لا استثمرت هاد الفلوس غنربح فلوس كثيره. دونك انا كنتصل بهاد لو كليون تنطلب منه الا خلص ليا مثلا مثلا اليوم ولا الغد ليه غادي يستافد من 15% ديال التخفيض من ديك 15 مليون. دونك هو ربح 15% وانا ربحت لا ليكيديتي. دونك نورمالمون ما غادي ما نحصل على ديك 50 مليون حتى لا في ديال 6 شهور. وهو اش كيستافد يعني كيربح 15%. يعني بحال ياخذ 50 مليون استثمرها في لا بنك وضعها مثلا في لا بنك عطاو ديك 15% ديال الانتيري. دونك انا اللي عطيتها ليه. Alors, certaines entreprises encouragent leurs clients à payer au comptant ou avant l'échéance convenue, en leur accordant en plus des réductions commerciales. يعني بالإضافة لهاد التخفيضات التجارية كنعطيو تخفيضات مالية. Ces réductions prennent généralement la forme d'escompte. Alors هاد كتسمى l'escompte de règlement. Alors l'escompte de règlement vient donc en diminution du montant de la facture. Il est calculé sur le net commercial pour donner le net financier. Alors déjà حنا في les réductions commerciales كنحصلوا على net commercial. ملي كنقص منهم
هاد لي سكونت دو ريغلومون كنحصلوا على لو نيت فينانسي كونتريرمون او ريدكسيون كوميرسيال يعني مقارنه مع تخفيض ديال الطابع التجاري لي سكونت دو ريغلومون توجور كونطابيليتي دائما كدوز في الكونطابيليتي. علاش كدوز في الكونطابيليتي؟ لان هاد الكليون كنتسالو هاد 50 مليون سنتيم انا سجلته في الكونطابيليتي ب 50 مليون سنتيم. هو فاش غادي يخلصني 50 مليون قل 15% ديال التخفيض اللي عطيت ليه. الوغ باش انا غادي نجوستيفي هاد 15% وهو في الكونطابيليتي باش غادي يجوستيفي داك الفرق لانه بالنسبه ليه هو كتسمى ان برودوي فينانسي يعني ربح مالي ربح اللي كنسجلوها في 73 86 اسكونت اوبتوني. وبالنسبه للاخر اون فونكسيون ديال لو برينسيپ دو باراليليزم اللي كنا درنا في الكونطابيليتي ديال التوازي فاش ما بين لي كونت 6 ديال الكلاس 6 ولي كونت ديال الكلاس 7 كيكون واحد التساوي. كتشوفوا مثلا هنا 73 86 63 86 الفرق فقط في الرقم ديال الكلاس. il s'agit d'une charge financière. alors بالنسبه لي هو charge financière كتخفض ليه من القيمه وانا بالنسبه ليا برودوي فينانسيير كتزيد ليا من كتخفض ليا القيمه ديال لي شارج وهو كتنقص ليه القيمه ديال لي برودوي. دونك غادي ندوزو في الكونطابيليتي نشوفو لا كونطابيليزاسيون وغنديرو واحد لابليكاسيون. عندنا l'entreprise Alpha reçoit de son fournisseur Omega la facture numéro 445 relative à des marchandises. La facture réglée par chèque bancaire comporte les éléments suivants. عندنا 30,000 درهم remise وعندنا واحد لي سكونت. دونك غادي نديرو الديكونت ديال لا فاكتور 30,000 غنقسم منها الرميز هو 27,000 درهم لو نيت كوميرسيال. فاش كنقص لي سكونت كيعطيني لو نيت فينانسي اللي هو 26,460. دونك في الحقيقه لو كليون ولا لو فورنيسور كيتسال الكليون 27,700 لان الثلاثه ما كتبانش في الكونطابيليتي. غادي ندوزها في الكونطابيليتي بالنسبه للكليون. دونك اشا د مارشانديز 27,000 درهم. اسكونت اوبتوني اللي حصل عليه هو 540 انا تسجل في الكونت تسجل في لا كلاس 7 دونك غنسجلوها في الكريدي. الوغ المونطون اللي كيتسال هو 26,460 وغادي نسجل النيميرو ديال لا فاكتور. بالنسبه للفورنيسور عنده فونت مارشانديز 27,000 درهم. الوغ في لا بنك هذا غادي يخلص غير 26,460. الوغ داك الفرق فين مشى في 63 86 يعني اسكونت اكوردي باش نجوستيفيو هذا الفرق هذا. دونك هاد 540 ديال لا بيرت درنا لا جوستيفيكاسيون بلي سكونت اكوردي يعني فاكتور نيميرو 445. دونك هذه هي الطريقه باش كنسجلو لي ريدكسيون ا كاركتير فينانسي. كنسجلوهم بالنسبه لو كليون في لا كلاس 7 73 86 وبالنسبه للفورنيسور في لا كلاس 6 63 86 اسكونت اكوردي اسكونت اوبتوني. الا درنا واحد لا كومباريزون ما بين لي ريدكسيون كوميرسيال و لي ريدكسيون فينانسيير هادو نومونكلاتور يعني غالي لي ريدكسيون كوميرسيال غالبي روميز ريستورون. الوغ بالنسبه لي ريدكسيون فينانسيير كيتسموا اسكونت دو ريغلومون. لوبجيكتيف encourager le client à acheter plus et satisfaire la clientèle. يعني انا كنحاولوا نشجعوا الكليان ياخذ بزاف وكنحاولوا نراضيهم. encourager les clients à payer au comptant ou bien avant l'échéance convenue. Sont-ils comptabilisés? Les réductions commerciales ne sont pas enregistrées en comptabilité lorsqu'elles sont sur une facture droit. Alors بالنسبه لهادو toujours pour l'acheteur au crédit يعني كيما شفت ديال الكونت 73 86 اسكونت اوبتوني وبالنسبه للفوندور 63 86 اسكونت اكوردي. لو نيت ديتيرميني هنا بالنسبه لي ريدكسيون كوميرسيال كنحصلوا على لو نيت كوميرسيال وبالنسبه لي ريدكسيون فينانسي كنحصلوا على لو نيت فينانسي. دونك هذا فقط واحد المقارنه ما بين لي ريدكسيون ا كاركتير كوميرسيال و لي ريدكسيون ا كاركتير فينانسيير. يعني دابا شفتوا الفرق بين كل واحد وشفنا اللي كيدوز في الكونطابيليتي وشفنا اللي ما كيدوزش وايضا لو نيت اللي كنحصلوا عليه. يعني دائما لو نيت كوميرسيال اللي تحت منه غادي يكون لو نيت فينانسي هو علاش غادي تزادوا لي ماجوراسيون بحال تيفيا بحال ترونسبور بحال لي زومبالاج. دونك الحصه الماجيه ان شاء الله غنخدموا على لي فاكتور افيك ماجوراسيون وكما سبق لي ذكرت هما لا تيفيا و ترونسبور و لي زومبالاج لكن حنا غنخدموا على لا تيفيا. دونك مباشره من بعد لا تيفيا غنمشيو غنديروا لا تيفيا و لو ترونسبور و لي زومبالاج عاد غنتبعهم لا فاكتور دافوار. علاش انا خليت لا فاكتور دابا في الاخر لانه فاش كيرجع ليا سميتو لو كليون السلعه تيرجع ليا مثلا بكلها
يعني بتيفيا بترونسبور بلي زومبالاج، عشان حنا خليناها حتى الاخير غادي نجمعوا فيها كلشي. دونك ان شاء الله في لا بروشين سيونس غنخدموا على لا تيفيا. دونك كنتمنى نكون توفقت في الشرح ديال هاد الدرس. الا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تبارطاجيو مع لي زوتر ايتيديون، راه الدال على الخير كفاعله. وما تنساوش ضغطوا على سابوني الا كنتو كتابعونا على مواقع اليوتيوب، هكذا تكون دائما على اطلاع بالجديد ديالنا في اي بلاصه انت كاين، سواء على الموقع ديالنا ابتناك او لا على المواقع ديال التواصل الاجتماعي اليوتيوب. دونك موعدنا ان شاء الله الحصه المقبله في درس ديال تيفيا، والسلام عليكم.